بسم الله. السلام عليكم متابعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا لاباس احسن خير. اليوم عندنا كما وعدناكم la chaîne تاع l'Iveco C11، ما فيها معلومات بزاف ونصائح فيما تخص la chaîne هذه تاع C11. تجي 154 وتجي فيها deux tendeurs كبار، تركب 154، تركب في ال deux huit وتركب في ال C11. فيما يخص les tendeurs والمعلومات تاع la chaîne، تخص جميع واحد عنده moteur Iveco، سوا في الكلاسيك، سوا في ال deux huit، سوا ال classique، deux huit، C11، l'essentiel la chaîne هذي تركب لهم، تسمى repère واحد وخدمة وحدة. كما راكم تشوفوا لهنا، كما قلت لكم، عندنا deux tendeurs وعندنا هنا ال cage. هذا هو الحاجة الأولى، ال cage هذا يهم بزاف، نركبوه بعد ما تركب la chaîne، تركب فوقو ال cage هذا. ال cage هذا كاين ناس بزاف تستهزا فيه. كما راكم تشوفوا هنا، يركب فوق la chaîne على جال الحجر ولا كشما des boulons يطيحوا لك ثما، ولا باش ما ديكاليلكش la chaîne. تما حاجة مليحة، لازم تركبو، لازم تركب ال cage كما قلت لكم. وعندنا deux rondelles هذو تاع les tendeurs، عندنا deux rondelles هذو تاع les tendeurs. des fois نحي نجي نبدل la chaîne ما نلقاهمش les rondelles هذو. Les rondelles هذو يهمو بزاف خاوتي، لازم تركبهم باش ما ديكاليلكش la chaîne، parce que قادر منهم ديكاليك la chaîne ودير لك كارثة، دير لك كارثة كبيرة. هذه هي. كيف كيف مع ال ressort، ressort tendeur هذا مدايرينو، دايرو المصنع على جال la chaîne، دايرو المصنع على جال la chaîne، ومدايرو ثاني حاجة أخرى خادمينو d'origine باش كي تجي تركب ال tender بيه، وحاجة أخرى مدايرينو على جال ال boulon هذا. donc هاي كي تقطع ال boulon تاع، يتقطع ال boulon 17 هذاك، يقعد يبقى ال ressort هذاك يبقى داز la chaîne، تسمى هذه حاجة مليحة. كيف كيف كيما قلت لكم مع les rondelles هذو يركبوا، كاين deux rondelles، rondelle تركب في ال tendeur تدخل لداخل، و rondelle تجي فيها bague خارجة على برا. ال bague هذي كيما راكم تشوفوا هنا تركب في ال cage، ال bague هذيك تركب في ال cage. عندك ال bague وعندك des boulons، trois boulons 10 من تحت، هذوك غنيين عن التعريف، لازم نركبوهم، trois boulons 10. عندك كيما شوفوا هنا ال cage تدخل فيه ال bague هذيك وتزير، كاين clou 17 وتركب. كيف كيف مع trois boulons هذو تاع ال plaque تاع tendeur فوقاني. كاين في l'Iveco، في الماستير يتقطعو بزاف هادو les boulons هادو، يوليو يديرو لهم ال clou بال 17، يتقطعو بزاف هادو. كي يتقطعو ديكالي منهم la chaîne، قادر حتى تكسر l'arbre à cames، تفزد les soupapes، تعوجهم. كيف كيف عندنا هنا ال repère تاع la chaîne. كيما على بالكم la chaîne تاعو، يعني مكانش لي ميعرف لاش، تقريبا الناس الكل تعرفها. la chaîne تاعو سهلة، وشنو واعرة شوي برك في ال calage، surtout لهنا كاين فيها ال zéro في ال pompe à l'huile تاعها، وعندنا ال zéro مع ال zéro في ال cage هذا. كاين ال zéro هنا وال zéro تاع ال cage. كيف كيف كاين zéro اخر كاين ال repère ثاني في ال volant moteur، تجي في la boîte، تركب six manes هنايا كيما راكم تشوفو هنايا، وتكرشي six manes تاعك وتخدم. السلامة. كيما تشوفوا هكذا حنا كملنا لهنا، خلصنا، ركبنا له les cages، surtout les cages اخاوتي هما الحاجة الأهم. شكرا. صح.